السلام عليكم المتتبعين الأعزاء والمتتبعات العزيزات ماني مهجان. تمنى إن شاء الله يا ربي أتيرين بخير وعلى خير وصحة نوم ورنتاف أتيرين مليح إن شاء الله يا رب العالمين. طحبوا الجميع في فيديويا وطحبوا مرة غيزان القناة خديجة ناظورية هذا يشترك هذا يفعل الجرس باش طبعا إن شاء الله أكني ودي تبقى الجديد دائما. نهارا ان شاء الله تمنيغ فيديويا هذا ويعجب تمنيغ هذا يكتب لي لايك تمنيغ بارطاجا فيديويا اكل اهل النوم ذي الاحباب ذي الاصدقاء ان شاء الله ذي الاهل وتمنيغ ان شاء الله عاود فيديويا هذه كوابيريا بميزان الحسنة إن شاء الله يا رب العالمين ونتتا إن شاء الله شفاء جميع المسلمين يا رب العالمين. نهارا توارم خديجة دي كوزينة قامت ثقشان الشهيوة ما تثق لا نهارا وتتكغو الشهيوة ولكن إن شاء الله أكيوم تشاركه يجن العلاج ديجن الدواء ما مش تمنيغ ان شاء الله يا رب العالمين هذه يريع بين ميزان الحسنات ما ريفنا من يران الدوايا يدغخ تغن السور نهارا العلاج الطبيعي ان شاء الله هو الرواح ورادي جن تقريبا ورادي جن تهداف يعني ذي الفترة يا خاصة ذي شهاية وفقيم وتيرقيف الرواح الحمد لله. وتجيبوا القضية أنه المناعة والونغ المهم خميدي تاس الفيروس نين الرواح ضروري يتفغى الداف يرقف يا إما كوشي يا إما ربعة والحمد لله وشيما دائما المرض ممشي ميقا يسكن في الله سبحانه وتعالى باش يرفع الدرجه النار باش نخفف المعاصي نتاعك باش نغياني الحسنات الحمد لله كلشي رخاء كلشي فيه الخير اموي غنكو دائما انقى كلشي فيه الخير. المهم الرواح يقصح شويت انت يهون اسم نقارص دار الرواح وها ولكن يسهدتك يتمون يستعرى المهم يقصح ما مش نيغ نتق الدواء ضروري زيد الدواء ولكن شيمان الدواني وادي تيويبو النتيجه او حنعاون نسعاون وراس العلاج الطبيعي تو غتقن الجذوب النقه ونيض البركه ونسمح شدي العلاج الجذوب نغنو في الدواء وش صافي نقيم نس الدواء وها نسمح ذي العلاج الطبيعي يجن العلاج يا هو ما مش تسنم خديجه بدات تاويد رحاشتي هو وغادي تجيبوا المكونات في الطاسيس دوخ كثين يستوخ ولكن دائما يجن رحاشت نيخناي ثاني تيجن رحاشت الحمد لله والشكر لله اقت مره ذي ثودرين الغني ذي الفقير المهم مره قت ذي ثودرين ولله الحمد اللهم ادمها علينا نعمه واحفظها من الزوال من تحنا ثانيتا ذل الشين أتزار من هارا من غانيك سلشين من دارينا الحمد لله هي كل شيء جرى من دارينا الحمد لله هذه كعب البركة إن شاء الله يا رب العالمين. أنكسير ثمان دارينات إشتن اثنين ثنيو من زمان شتفرثة مهم نشتقر إشتن مديت وخا الشمان دارينا يعني خنها ثانيتا جيت العلاج من نتق من مذا بالضغط بزافي بوتاغاز باش نسن ماجي صغاريك انصيغ بوتاغاز انكذا ثمان داريناتا اتحمى وذين يجن الطريقه نظنيت المتتبعين ويعزن اقات ذين يجن الطريقه نظنيت انه ذي النيوذان تقن يجن تكسروا تموامان تقن ذي شويه تنوامان تقن ذي الشينتا تقن تتحمى ني غتفكسي دمو مباشره اتساس دانيتا ختم السير اتحمى اتنجار غتحمى اتحمى قد غيات تحمى واتيويا بروق ططاس خميني غتحمى من داس غانيكي في الشينتا هذا مديني غير خرج قطره حمانيه وشاب حمى خصنا ما تقل يشتن ثناين ثلاثه المهم يشتن كافيه ذايس البركه الحمد لله خميت تقد تفض غاس النتيجه خمي غتحمى في الشينتا اتنكسي كينا غاثا السوف النق يريث السوف النق توجد صافي اتنكسي اتنش دقمشان النق هاكا هامش الدكوار تيحمى رخوقه تحمى خصب قربيت شويه تخجيت تاع باش ولا دانيتا اتحمى اسك صافي جتيفتا
ايوه وتحرق. الله يسحق، اللهم احفظنا من عذاب جهنم. اتنجات حما شويه تخجيف تنفنيت. ما مش النيغ اتنكسي كينا غاو مشان اتنكسي اتنقشع اتنش قمشان النق وشامين غانك وشان بابع غا الصبح تفود الحمد لله والشكر لله. مرة حاشاكم أعزكم الله إن خانني حاشاكم يقنيني غنغيتيريني تزرن كلشي نطاري في غا الصبح والحمد لله واتغيمين بو انزان تزرن هقت هما مش داكور والله الا قد صحارق حما هقت تهوني وقشع ها اقا تقشاري قد غيمايا مني غا داخل للامانه واخا تبان السانيتا اخمي فحاق ولكن تغيمايا مني للامانه ولكن فحما غا داخل عقات فحما غا داخل من غتقم الشمتف قمشان نوم فميت غتشد بعد في وش ان شاء الله تحس تزكخ في النم ملي غتحس تزكخ في النشاومه ملي لا يتوارن تحس الحمد لله في وظيفه خاش الرحمف ديجن الدواء طبيعيه ديجن فيتامين سي طبيعيه تغتكن ترجدود النغ يعني ما مشقار دائما ونسمح بوذي الحوايج اذا نغد الجين رجدود النغ لانه ذا يسنت البركه مره العلاجات غتكن توارا مرفوع والسينو ما يتباند مشق رفوع يتقعد المهم رخونش قاعد واتتصق واتتغشى خو بركي غداكيوم تجربه وها عقاد هذا الشيء النية ما مش الدكور ادي ربي الشفاء الجامع ان شاء الله سا خزام وخاف حق متف وحريقشا غاد اخرها تيرا خميث هو وها خميث السمون ها النتيجه النهائيه للشيء النية اتشم بالصحة والراحة والشفاء والهنا إن شاء الله يا رب العالمين ودي ربي الشفاء جميع المسلمين يا رب العالمين. ذنيتا المتتبعين إنه يعزن نسكي على شوية التليفون قيهود المتتبعين إنه يعزن تمني غاهم الشفاء تمني ان شاء الله اكنيو فيديو كنيو يا في فيديو ينو كنيو تمتع من الصحه السلامه الهناء من ما راه يتمنى وظن غيجمع ربي في جنه الفردوس الاعلى ان شاء الله يا رب العالمين والله يشافي جميع المسلمين. يلا الى اللقاء.